تمكن من الخروج من بلده بثقافة محلية لكي ينشرها في أمريكا. Cat wall please. Wall cat wall. The Wallist أو ماسكو الحيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انا جيت هنا المريكان باش ننشر الثقافة تاعنا واللي هي ثقافة شدوا الحيطان، The Wallist. كما راكم تشوفوا، catch the wall، don't let the wall alone. وكيفاش جيت ماريكان؟ Green card. كيفاه؟ Green card، green card، green card هو. اكتشف أمرا غريبا، حيطان ضخمة في كل مكان ولا يوجد حيطستيون هناك. remarquيت في الايامات الاولى اللي جيت الماريكان كاع لاهيين، كاع مقلقين، هكا يتمشوا يجروا كاع، حتى واحد ما شد الحيط. وهاد الحيطان وهاد الخير وهاد الخير، شوف حيطان طوال الله يبارك، حتى واحد ما شدهم. ايوا هذه هضره هذه. Wall please wall. هادو كاع مباني ماشي عاطينهم قيمتهم، حتى واحد ما يريح فيهم، حتى واحد ما يشد الحيط، ماشي مقدرينها، ماشي عاطينها قيمتها. هاد المهنة ربي يعطيني النعمة اللي ما عندها سنين. كيما هذا الحيط هذا هنا عنده des secousses جاي bombé، كي تكا عليه عوج لك صرصور الظهر. Il faut تعرف الحيط اللي تكا فيه. Hello، touch wall please. No، okay. يعني كي تكا عليه pendant un moment عوج لك la vertèbre numéro 112. ها هي قرايه، ماشي يروح ويتكا على الحيط نهار زوج ثلاثة، la vertèbre، la vertèbre، la vertèbre. وأتى اليوم الذي لن يكون عاديا، حطم كل النظريات التي أرادت تحطيم عزيمته، وسيفعل شيئا يجعل كل من كان ضده يندم. ودوكا غادي نروحو نشدو الحيط تاع أعظم مبنى في العالم، ال Empire State Building. غادي نشدها الحيط، jamais ما شافوها هذه، يسجل يا تاريخ. اليوم انا الاول اللي غادي نشد الحيط تاع Empire State Building. Catch the wall people، Catch the wall، God damn it. حلمه الوحيد كان في نشر الثقافة الجزائرية ودراسة أنواع حيطان جديدة في العالم. ماني مأمن والله، ماني مأمن. والله نعيط لما نقول لها والله لا قلتها لها، كاين بزاف ما امنوش بيا في الجزائر. انا تاعي بريما قالت لي انت ما غادي دير والو في حياتك، غادي تشد الحيط، غادي نشد الحيط تاع Empire State Building، ماشي n'importe quel حيط. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. ايمان تعقلي، كنت تقصحي لي، قلت لي انت حيطيس، ها اش غادي نشد الحيط كي داير؟ شوفي شوفي كي داير، دنيا تدور، دنيا تدور ايمان، دنيا تدور. انجاز لم يكن سهلا، لكنه اصبح حقيقة بوضع ظهره على أندر أنواع الجدران بالعالم. خالتي شعور لا يوصف، شعور لا يوصف خالتي. لتنطلق احتفالات رقصة الواي واي معلنة على بداية عهد جديد لثقافة لطالما كانت مكتومة. Wow، yes، back to Algeria، وطني الحبيب. يا ربي يا يمتى الفيديو. ال période اللي فاتت mesdames messieurs فوت à peu près واحد شهر ونص في الامريكان، plus exactement في نيويورك. Et c'était bien، الا ولا خلينا نبطيوها شوية الحق ينقال. C'était la première fois في حياتي اللي visitيت بلاصة et تفاجات. Non شريكي، vraiment تفاجات كيما la première fois في حياتي كي درت شميعات. Non ماني sûr من هاد la blague. يمر راح لي. Et notيت فايت اللي remarquيتهم باش ندير لكم فيديو. Donc voilà quelques فايت اللي remarquيتهم اللي notيتهم باش تخرج مع اختك باش ندير لكم فيديو جديدة. Let's go. في نيويورك، surtout في نيويورك اكثر من اي بلاد اخرى شفتها في حياتي، الناس تما vraiment لاهية في حياتها، شريكي vraiment يحوش عليه. لو كان تقصيه يجاوبك، ils sont cool، ils sont sympas، yes، 42 street، okay، you go from the height left behind، yes، thank you، very welcome، where from؟ Algeria، alright، clap for Algeria. Mais sinon تلقاه لاهي في حياته، peu importe واش يصرى autour de lui، ما يحوش يفهم. نيويورك يا جماعة جاي toujours في la zone تاعه، جاي كاع في la zone تاعه كاع. Wow، such a plot twist. البلاصة الاولى اللي رحت نفيزيتيها كي كنت في نيويورك، bien évidemment، c'était Times Square. Et en gros، Times Square هي واحد البلاصة اللي فيها les écrans بزاف، et هذوك les écrans فيهم la publicité. كاين même la publicité في les poubelles تما اللي محطوطين في Times Square. Je pense بلي انه c'est le seul endroit في le monde وين la publicité ما ديرونجيكش، au contraire انت تروح تشوفها. راني راح Times Square ونشوفوا شوية اشهارات، نحوسوا شويه، راك تعرف، smart، parce que les visuels تاع la publicité جايين aesthetically pleasing. ايا خلاص، و la publicité جاية subtile، ما ديرونجيش، راك شايف، ماشي كيما la publicité تاعنا هنا. La publicité تاعنا جاي شوية قاصح، جاي شوية تاغريسيك، غادي تشريني ولا ندقك، جاي شوية تابيزيك sexuellement. Alors le concept تاعنا تاع la publicité، c'est un concept new، outside the box. Voilà، c'est un truc original وين بغينا نبينوا بزاف زعما القيمة تاع هذا ال produit تاعكم ان شاء الله بربي. Et j'aimerais bien صاحبي يزيد يقدم لكم l'idée beaucoup plus باش تفهموها. Scène. Alors le concept تاعنا تاع la publicité، نشوفوا un jeune يكون يتمشى هكا برا normal سعيد، après hop يتفكر بلي انه ما شربش القهوة تاعها تاع الصباح. Et après يتنرفا، يقول اوه تنرفيت، القهوة تاعي ما شربتهاش الصباح. يتنرفا ويزيد يتنرفا، هنا يتحول يولي هولك العجيب يا ربي. يتنرفا ويزيد يتنرفا ويزيد يتنرفا ويطرطق كاع الامورات في المدينه. Et après boum، تجي مدام عندها كاس تاع قهوه. سلام خويا، مالك ما شربتش القهوة ديالك؟ تفضل. هنا يقول آه، هذا وين وليت بنادم. إيه، هذا هو ال slogan تاعنا. Voilà. Sinon كاين concept اخر، غنية غنية القهوة القهوة قهوه. ال concept زوج. Voilà، هاك signé bon de commande زوج ملاير. On a bien travaillé. Et تاني في Times Square كاين des super-héros، ماشي des super-héros، اسميه برك، كاركاسه برك. Times Square c'est le seul endroit كي تشوف super-héros ما تحسش بالامان. كي تشوف سبايدر مان تيفيتي، تبدل طريق، شغل يسالك دراهمك، فاهم؟ هو super-héros كاع، mais تحس راه باغي يسكروكيك. Hey, do you want to take a picture with Spider-Man? Come on, no. It's me, Spider-Man. You want to take a picture with Spider-Man? No. $5. Come on. Hey, it's me, Spider-Man. With great powers comes great responsibility. No? Where are you from? Algeria. Oh, Algeria. Yeah, لا يحوين مساء. Oh, nice. I like $5 picture. Come on, man. Only $5. $5. No? Okay. Do you want to sleep with Mary Jane? $16. Come on, man. We killed Thanos. Come on. Come. Tony Stark is dead for you. Come on. Do you want weed, alcohol, drugs? No, sir, and I'm recording you. I'm gonna call the police. Stop following me. اسمح لي. حاجة اخرى اللي عجبتني هي دائما كاين des shows في les stations تاع المترو. عباد اللي عندهم talent، que ce soit يغنوا ولا يلعبوا instrument، يجيبوا ال matériel تاعهم في les stations تاع المترو باش يديروا performance للناس. الناس اذا عجبهم ال show يتبرعوا l'artiste ب la somme اللي يقدروا عليها، parce que تما سيبورتو الفن. I don't know، that type of shit is not gonna work في الجزائر، شايف؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اعزائي المشاهدين، معكم groupe فوضى. فوضى فوضى. يعطيك الصحة حبيبي. وحنا جينا نقو، حنا ماشي كيما هاد الخنز اللي راه يدور دروك وكاع، تما حنايا جبنا style جديد تاع واقع مش مواقع. هذه هي، حنا تاع برا، انا تلقانيش في يوتيوب ولا سبوتيفاي هذه، ولا تلقاني برا نغني صوالحي، ما كاش électronique خويا، كلشي réel، كلشي كاين، voilà، لا autotune لا والو. وراهم جايين des tournées، راهم جايين مهرجانات، فاهم؟ Non كاتب زعما c'est beaucoup plus la prochaine étape ان شاء الله. الواحد ما يسبقش وقتها، راك فاهمني؟ حنا كيما يقول لك بدينا بشوية بشويه، وراه عندنا des tournées الحمد لله، رانا خادمين خويا، يا l'arrêt تاع ترام ليستو، رانا خادمين centre-ville، Place d'Armes، سينيا، هذه هي. هيا نبدو ال show. او نبدو، بداو يجوا لك اليوم. ولا تبغيني على هديري لي هذا عمري وليلي بلا بيك الدنيا سامطة، ولا تبغيني على هديري لي هذا عمري وليلي بلا بيك الدنيا سامطة. قولي لي لا كديري لي هكا babe، كل ما نعيط لك في التليفون يريبوندي لي البيب، جيت انا la folle، انت هي la plus belle، انا هو ال mâle وانت هي la femelle. ولا تولي لي انا نحبس المعصى، نسكري في la salle وندخلها غير طامصة، اعطيني قلبك نشوفك شراكي حاسه، وركبي وين بغيتي عمري باينة بلاصتك خالصه. Yeah، انت هي la plus belle، مازال طمع في قلبك لما فاتش الحال. انت هي la plus belle، مازال طمع في قلبك لما فاتش الحال. Hey، انت هي la plus belle، مازال طمع في قلبك لما فاتش الحال. انت هي la plus belle، مازال طمع في قلبك لما فاتش الحال. ولا تبغيني على هديري لي هذا عمري وليلي بلا بيك الدنيا سامطة، ولا تبغيني على هديري لي هذا. بلا بيك الدنيا صعبة. شحال la recette؟ 100. 100 مليحة هذيك هي 50 50. 100 دورو. فهم 100 دورو. 100 دورو. 100 دورو 100 دورو. بصح كبيرة ماشي صغيرة، كبيرة. شوف 60 دورو 60 دورو تبقى 20 دورو، شرو بها حبه حلوة هذيك الطريه ونقسموها في رحبه. في نيويورك تروماركي بلي انه كاين NYPD à peu près partout، et NYPD هذه c'est département تاع الشرطة تاعهم. Bon صبروا 2 minutes نفهمكم عفسه، انا عندي فوبيا تاع la police، نخاف من البوليس. Voilà يا اخو دولة دولة يا اخو، دولة يا اخو، لا لا ما نديرهاش يا اخو الدولة. عندي un esprit criminel، même si que ماني داير والو، ماني داير حتى حاجة illégale، من ايفيتيهم en cas où نسكيفي les barrages وكاع. Donc مع la police تاعهم les histoires تاع ال racisme وكاع، انا قلت ça y est دايق، انا shoot me ça y est خلاص ça y est it's the end، I know it، I look suspicious. ماشي ليكي لمفاجأة العظمى صرا le contraire. La police اللي كنت نتعامل معاهم اللي كنت نسقسيهم وكاع كانوا très gentils، كانوا super gentils، شوية gentils فوق اللازم. Hey sir, hey sir, are you okay? Yes, I'm okay. Are you okay? Yes, thank you, thank you. Is it everything okay? Where are you going now? I'm going to work. No, you need to go home. No, You need to rest today. I need to go No, work. no, you're blessed. You're blessed. You're, oh my God, No, go no, home. no, You need, come on, come on. Sir, I have nothing. I'm telling I'm you. telling you, you need to rest. You need to rest. It's a very serious injury. Oh, lovely home, by the way. I'm telling you, man, you need to rest, okay? You need to rest. It's a very hard day. I'm staying here, okay? I'm watching you. And then she runs against the case and tell him I got some feelings. Who's this? This is my boss, actually. No, good. I said no work, no work today. You've been through too much. You need to rest. I got you some tea. Sir, I think that there's more important problem. There's drug dealers, there's pedophile outside, and you are here. Make me some tea. Because you're more important. You hurt my feeling, you hurt my feeling. في نيويورك شركة تلاقيت كيسي نايستات، هذا c'est un youtubeur اللي كنت نتبعه من كنت صغير. يا جماعة il est cool، il est très cool، هو c'est un milliardaire اللي في عمره 41 عام، كي تسمع كيما هكا تيماجيني ب costume bien habillé وكاع، mais non c'est un youtubeur تلقاه يديبلاسي في نيويورك ب skateboard، il est chill relax. هنا نقولوا العفسة اللي قلتها لكم في البداية، كل واحد عايش في la zone تاعه، كل واحد libre، كل واحد يدير واش راه باغي في حياته. احنا c'est le contraire، يعني t'es pas libre، لا بغا تكون milliardaire. Too much judgment، judgmental، يعني عندنا العسه بزاف. السلام عليكم. سلام. حي نبيل. حاج مراد. حاج مراد، كي راكم؟ كي راك؟ لاباس؟ لاباس، اخبارك؟ الحمد لله. مازال كاين الطفولة. الله يبارك. الله يحفظكم. الله يبارك فيك. سلم على جاري. تهلاو في روحكم. ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. شنو الحقيقة اللي جابيها؟ وانا محسوب على بالي. دوك نقول لك عليها انا. هذا الحاج مراد، هذا الحاج مراد عنده الدراهم بزاف. الله يبارك. كنت ريت لي عنده الدراهم، صرا له retour d'âge، هاي تبهلل. عنده دراهم وزادوا له في ال retraite 2%. قال لك حنا مازلنا قارعوا، يدير 10 تاع les voyages في العام. خمم على روحك. بكري انا وصحابي كنا نصنعوا غير الورمه، غير كنريكو هكا ونهودوا في التهويده وانا فرحانين. شو انا كان عندي 7 سنين ماشي 70 عام، راك فاهمني؟ انا تبان لي الحاج مراد كاع يروح يدير عمره ولا كاع خير له. Déjà انا vrai عجبتني، بعد غادي يسقسي شحال شراها. انا شفت واحد، انا ما لعبش كيما هكا في صغري. ما تقدكش الحاج، ما عندكش دراهم. بالك بال retraite، بالك ما تحسيش كاع. تفضل تفضل من السهريه وتقلع. بسم الله. صاي تبان لي فضيلة ما تقبلكش. شوف كي درت عليها مرة الزوجة بغيت تحلب لي فيا كاريك. ما قلتلهاش بلاك داير مرة الزوجة؟ راه فاهمك، راه Mais جماعة ما تنسي يقول لكم بلي انه هما خملنا ومتفتحين علينا وخلاص هربوا علينا، حنا رانا retard، حنا حثالة العالم. Non، انا جيت نسي نقول لكم بلي انه هما عندهم ال mentalité مختلفة على ال mentalité تاعنا. هما ثاني كمجتمع عندهم مشاكل وكاع، mais c'est juste que المشاكل تاعهم شوية مختلفين على المشاكل تاعنا un petit peu. So basically this is my problem. I don't really identify as a man or a woman. I think it's very cruel to put a label on a human being who was born to be free. Who are you to take this freedom from this human being? For example, me, I identify as an octopus. I am an octopus. Yes. Nice to meet you. Thank you very much. Yes, I'm an octopus. حاجة أخرى روماركيتها تما هي la culture تاع tips. في الماريكان كي تدخل restaurant ولا تدي طاكسي ولا تدي Uber ولا peu importe كاش حاجة ديرها، obligé عليك تخلص 15 ولا 20 ولا 30% من la facture globale تاعك. هذا ال pourcentage يروح لل serveur ولا للشوفير. زعما هذه le pourboire تاع le service، parce que هما تما عندهم قد ما يعاملوك bien في le service قد ما تعطيه plus le pourcentage تاع ال tips. C'est une obligation et même temps c'est pas une obligation، et même temps ما ديرهاش ما جاياش parce que vraiment عاملوك bien، فاهم؟ Donc c'est pas obligé، mais تما كاع يمدوا des tips. حنا لو كان يديروها عندنا حتى واحد ما يديها، c'est pas obligé. Ça y est، ما تسالني ما نسالك. الله يحفظك. اسمح لي، هاي ناقصه 10,000 وقيله. واه هذيك 10,000 تدخل في ال tips. كيفاش tips؟ Tips نقسموهم على خدنا. الحاج وقيله باغيين يحشوها لنا. واه حسيتها الاحماءات. الحاج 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 عاود خليني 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 صح، خلينا من 10,000. اعطيني café au lait. خرج الحاج. اعطيني 10000، اعطيني 10000، اعطيني 10000. تشتي داير الله، داير عليه، طلق لي عليه، طلق لي عليه، اعطيني 10000. صاي عطونا حقنا. صاي انتوا تاكلوا الارض. صاي روح سبقني روح. بنسقسيك خويا ديك الجهة وين؟ C'est bon، وصلنا في la vidéo l'équipe. Thank you for watching، thank you very much. اذا عجبتكم ما تنساوش ديروا j'aime، تخلوا commentaire، تابونوا، تاكتيفوا la cloche، راكم تعرفوا الغنية. Et merci beaucoup Kaplan Algérie parce que هاد le voyage c'était grâce à eux، parce que هما انفيتاونا انا وارقام باش نديروا un séjour linguistique في نيويورك، un séjour اللي قرينا فيه باش نطوروا اللغة الانجليزية. Et même كي دينا ديبلوم تاعنا درنا هذيك اللقطة تاع الشابو تاع التخرج، حنا قرينا غير سيمانتين ودرنا هذيك اللقطة تاع شريكي هذيك. كي كملت قرايتي في الجامعة وما درتهاش كانت في خاطري. Aussi merci beaucoup l'école parce que كانوا super super gentils معنا. Et voilà un petit mot تاع le directeur تاع Kaplan International Language College في نيويورك City. Hello everyone, my name is Chris Koutsovitis and I am the school director here at New York Central Park Kaplan. I hope you enjoyed your adventure with Murad and Arkam, and we hope to see you in New York City very soon. Et aussi تاني درت كليب زوج تاع les vlogs في la deuxième chaîne YouTube تاعي، encore باغي تشوفوها ولا حاجة كيما هكا، ماذا بيا انا تاني تضربوا طلع زعما تشوفوا شي كاين شي ما كاينش. Bye. Stussy shirt في نيويورك City، pas de pression those days، تلقاني غير chilling، ما كان كونكيني carrière بلا عليا ما نكسيري، انا ماشي في super héros ماشي في Gotham City. Yo Stussy shirt في نيويورك City، pas de pression those days، تلقاني غير chilling، ما كان كونكيني carrière بلا عليا ما نكسيري، انا ماشي super héros ماشي في Gotham City. اي yo عندنا نهضر style شابين كيما تاع ستيف كارلي، هذا ال buzz اللي في تيك توك. I touch myself it's a bad habit.